المغاربه، غادي لكم واحد الخبر جديد. دوك صحاب خاوه خاوه، الصحراء خوتي، شوف هانتوما العيون على الجزائر لعبه، شوف ما كيتفرج فيها حتى واحد. شو الناس كل ما ديها في راسها، هات الدنيا خاويه، ما كاين لا خاوه خاوه لا والو. ومن الصحراء المغربية كتقولوا صحراوه معانا، تقرير المصير. ها انتم les Algériens بقيتوا بوحدكم منكوبين في هذا العالم كامل. ان شاء الله تتخسروا، كنتمناو لكم غير الخساره، ولا جيو عندنا مرحبا بكم، نعطيكم شي سلخه كما درنا لكم في حفر الرمال، نديروا لكم الذكرى. حقرونا اخواني، نديروا لكم هذه المرة في المغرب عندنا. رسميا الاخوان، حسب المحلل يوسف شيبو المغربي، اللاعب السابق المغربي، قال لك اسيدي جواد باده رسميا هو المعلق ديال المباراة ديال المنتخب المغربي والمنتخب النيجيري، ولا عزاء الحاقدين. وكنشكروا جميع الناس اللي داروا واحد الهاشتاغ كلنا مع جواد باده، عاد اليكم من جديد. وتسناو كلاشات جداد عاوتاني في المباراة ديال المنتخب المغربي والمنتخب النيجيري.